أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله. جزاك الله جزاك الله ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل
سبحان الله جزاك الله ما شاء الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما شاء الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. قرة عيني يا رسول الله ما شاء الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. الله ربي لا شريك له سبحان الله جل شانه سبحان الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحان الله ما شاء الله وسبحوا بكرة وأصيلا. سبحان الله. ما شاء الله لا قوة هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. ما شاء الله لا قوة إلا بالله تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. جزاك الله سبحان الله. صدق الله
पैसे बुला रहे थे चलिए सारी असली وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا इस तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आइंदा हमारी वीडियोज़ अब तक पहुंचती रहे।